تاني انجريدينت هنتكلم عليه هو الموديل او الهايبوثيسيس زي ما قلنا. فالموديل ممكن يكون في زي ما بنتكلم في الكورس هنا هو النيورال نتورك. هو ده الموديل اللي احنا بنقول هو البيست واي تو ريبريزنت ريليشن شيب ما بين الانبوت والاوتبوت. الموديل ده دايما بيبقى زي ما اتكلمنا يا بارامتريك يا نون بارامتريك. بارامتريك بمعنى انه السوليوشن بتاع البروبلم بتاعنا هو ان احنا نلاقي البيست سيت اوف بارامترز، يعني كل الموديل معروف ما عدا البارامترز اللي احنا بندور عليها. نون بارامتريك بيبقى احنا مش عارفين ايفن البارامترز، والسيرش بروبلم بتبقى مختلفه، ودي مش هنكفرها في الكورس هنا. الاكزامبل البارامترز اللي احنا بندور عليها بيبقى الويتس في النيورال نتوركس، ولما هنيجي نتكلم على النيورال نتوركس هنفهم يعني ايه ويتس. البارامترز اللي في السيرش بروبلم دي حاجه ممكن الليرنينج الجوريثم بتاعنا يغيرها ويعمل لها تيونينج بحيث انه يمينيمايز الايرور. في another type of parameters الالجوريثم مش مسموح له انه هو يغير فيها، بمعنى ان هم بيبقوا predefined قبل ما نبتدي الاوبتمايزيشن بروبلم بتاعتنا، والالجوريثم ما بيغيرهاش، ودي بنقول عليها هايبر بارامترز. اكزامبل للهايبر بارامترز ممكن ما يبقوش واضح دلوقتي بس هيوضح لما نتكلم على نيورال نتوركس، زي الليرنينج ريت. another example هو النتورك اركتكتشر، يعني عندي كام لاير، عندي كام نيورون، وبرضو الحاجات دي هتوضح بعد كده. الفكره انه الهايبر بارامترز ان جنرال حاجه الليرنينج الجوريثم ما بيغيرش فيها. طيب السؤال دلوقتي how to choose الهايبر بارامترز. again هي search problem برضو، والحل بتاعها هو ان احنا نلاقي السيت اوف هايبر بارامترز اللي بتحقق احسن evaluation حسب ما هنختار. احد الحلول او الحل البديهي هو ان احنا نعمل بروت فورس سيرش، يعني ندور في كل الديفرنت او البوسيبل كومباينيشنز بتاعه البارامترز اللي عندنا. فور اكزامبل لو عندنا كي هايبر بارامترز فعندنا different combinations من الكي بارامترز دول، ممكن يكون البارامترز دول continuous او discrete، وعلى اساس كده بنحدد السيت اوف هايبر بارامترز. الحل البديهي هو ان احنا نجرب كل السيتنجز دي. براكتيكالي ده ما ينفعش لانه النمبر اوف سيتس بيبقى كبير جدا وما نقدرش نجربه كله، وبالتالي بنلجأ ل different solutions، حاجه زي جريد سيرش. بنفورم جريد، الجريد دي بتعبر عن ال different combinations من الكي هايبر بارامترز، وبنسيرش في الجريد دي for certain settings للهايبر بارامترز، وكل setting بيريبريزنت experiment we need to run، والكل experiment we evaluate الاوبجكتيف اللي احنا بنحدده، واللي بيدينا البيست evaluation هو اللي بنختاره في النهايه. في different approach هو الراندوم سيرش، انه في نفس الجريد بتاعه الهايبر بارامترز بنسيرش راندوملي بعدد معين من الايتريشنز لغايه لما بنقف عند number of iterations، بعدها بناخد السيتنج اللي ادانا مينيمم ايرور. احد الطرق ان احنا نختار بيها الهايبر بارامترز طريقه اسمها الكروس فاليديشن. ان جنرال الداتا اللي عندنا بتبقى متقسمه لتريننج داتا، هي دي اللي احنا بنستخدمها علشان نغير البارامترز والهايبر بارامترز بتاعتنا، وتستنج داتا دي ما ينفعش ان احنا نشوفها في وقت التريننج، ولكن بنخليها لغايه لما نخلص تريننج، وهي دي اللي احنا بنيفالويت عليها في النهايه، وعلى اساسها بنقول البرفورمانس بتاع الالجوريثم بتاعنا رقم معين. التريننج داتا ممكن نقسمها بسيرتن برسنتج، وليكن 90% منها هنخليها للتريننج، و10% هنخليها علشان ان احنا نعمل تيوننج للهايبر بارامترز. في طريقه ان احنا ال10% اللي هنخليهم دول نعمل لهم شافلينج، بحيث انه ناخد different 10% او different splits من الداتا سيت، والكل مره
هنعمل تريننج للالجوريثم على ال 90% ونيفاليويت البرفورمانس على ال 10% اللي فاضلين، وبعدين نغير ناخد 90% تانيين ونتست على 10% وهكذا. هيظهر عندنا 10 اكسبيرمنتس بطريقه السبليتنج دي، ودي بنسميها 10 فولدز. الايرور او البرفورمانس اللي هنحصل عليه في ال10 اكسبيرمنتس هنعمل له افريجنج، والفاينل ايرور هو الافريج بتاع البرفورمانس فور ذا 10 اكسبيرمنتس. الايرور ده هو لكل مره من ال10 بنغير الهايبر بارامترز وبناخد سات جديده لغايه لما نخلص ال10 اكسبيرمنتس، واللي بيدينا مينيمم ايرور هو اللي بنختاره.